احلى واطعم محشي هتاكلوه في حياتكم، بجد تحفه جدا. زبده زبده كده. تعالوا شوفوا طريقتي في عمل المحشي. اول حاجه هنا جبت الخضره. انا دايما بجيب خضره كتير بزياده عشان بخزنها للمره اللي بعدها او كم مره كده بعدها، عشان يعني ايه اريح نفسي. بستغل ان انا بعمل كده كده خضره فبعمل بزياده. وبعمل كده على فكره في كل حاجه، طماطم بعملها صلصه، اي حاجه بحب ان انا اعمل بزياده طالما كده كده واقفه وطالما كده كده هعمل. قطعت هنا كده بقى الخضره بعد ما نقعتها كويس في ميه وخل بعد ما غسلتها كويس جدا. وهنا بقى جبت البتنجان متقور، يعني انا بشتريه وبخلي الست تقورهولي. نقعته هنا في ميه وملح عشان ينزل المراره بتاعته. ده بقى ورق العنب اللي انا كنت مفرزاه معاكم. كنت عامله لكم فيديو مخصوص عشان اوريكم بفرزه ازاي. بفرزه كده زي ما هو، من غير ما اسلقه. طلعته هنا بقى عشان يفك